فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. عن ابن عمرو قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فنزلنا منزلا فمنا من يصلح خباءه ومنا من ينتظر ومنا من هو في جشره إذ نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة جامعة فاجتمعنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها وتجيء الفتنة فيرقق بعضها بعضا وتجيء الفتنة فيقول المؤمن هذه مهلكتي ثم تنكشف وتجيء الفتنة فيقول المؤمن هذه فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأت للناس الذي يحب أن يؤتى إليه ومن بايع إماما فأعطاه صفقة يده وثمرة قلبه فليطعه إن استطاع فإن جاء آخر ينازعه فاضربوا عنق الآخر رواه مسلم. نعم، هذا حديث عظيم، فإن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا في سفر كما ذكر عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما، فنزلوا تفرق الناس في أشغالهم، هذا يصلح خباءه وهذا ينتظل يعني يصلح سلاحه وسهامه، وهذا في جشره يعني في شغله الخاص، بينما هم كذلك إذا منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم ينادي الصلاة جامعة، أي يحضروا الصلاة بالنصب منصوب على الإغراء، أي يحضروا الصلاة جامعة حال يحضروها يجتمعوا لها. اجتمعوا، النبي صلى الله عليه وسلم أخبرهم بما سيكون من الفتن من أجل أن يستعدوا لها، وأخبر أن أول عافية هذه الأمة في أولها في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وعهد الخلفاء الراشدين الصحابة والقرون المفضلة، كما قال صلى الله عليه وسلم خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، ثم بعد القرون المفضلة تحدث الخلافات والفتن والشرور، وكل ما تأخر الزمان ازدادت الفتن حتى يرقق بعضها بعضا، يعني تكون كل فتنة أشد من التي قبلها، تكون التي قبلها بالنسبة لها خفيفة ورقيقة، وإذا جاءت الفتنة فإن المؤمن يجزم أنه سيهلك فيها، يقول هذه مهلكتي، ثم تنكشف، ثم تأتي فتنة أشد منها فيقول هذه أي هذه مهلكتي من شدتها. ثم حث صلى الله عليه وسلم على اجتماع الكلمة وعلى طاعة ولي أمر المسلمين، لأن هذا مما يستعان به على درء الفتن،
فالإمام يدرأ الله به كثيرا من الشرور، ويكون سترا للرعية وحجابا دونها، يدرأ الله به الفتن عن الرعية، والرعية تتعاون معه وتطيعه، فيكون للمسلمين دولة وظل يهابهم العدو، يهابهم الكافر، ولا يطمع فيهم ما داموا مجتمعين تحت قيادة إمامهم. فإذا اختل هذا الأمر حصل على الأمة الشر. فإذا كانوا مجتمعين على إمام واحد وجاء آخر يريد أن يفرق جماعتهم وأن يشق عصا الطاعة، النبي صلى الله عليه وسلم أمر بقتله لإزالة شره، فدل هذا على قتل دعاة الضلال ودعاة الفتنة الذين يأتون جماعة المسلمين وإمام المسلمين ويبثون الفتن والشرور، تحريش وإثارة القلق بين الناس، ويأتون بالتكفير، يكفرون ولي الأمر، يكفرون المسلمين، ويريدون أن يحدثوا البلبلة في مجتمع المسلمين. هؤلاء يستحقون القتل لإزالة شرهم، لأنهم يعتدون على أمن المسلمين واستقرار المسلمين. نعم، أعد الحديث. عن ابن عمرو قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فنزلنا منزلا، فمنا من يصلح خباءه ومنا من ينتظل ومنا من هو في جشره، إذ نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة جامعة. فاجتمعنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم. هذا فيه أن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام كانوا يهتمون بأمر الأمة، بأمر أممهم، فيدلونهم على الخير ويحذرونهم من الشر، ومن ذلك تحذير من الفتن. وأعظمهم تحذيرا ونصيحة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، فإنه حذر أمته من الفتن كما حذرت الأمم السابقة، كما حذرت الأنبياء السابقة أممهم من الفتن. فهذا فيه التحذير من الفتن، وأنه شأن النبيين وأتباعهم إلى يوم القيامة. نعم. وينذرهم شر ما يعلمه لهم، وينذرهم من شر ما يعلمه لهم من الفتن والشرور، ويدلهم على الخير، خير ما يعلمه لهم من الصلاح والاستقامة واجتماع الكلمة. نعم. وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها. نعم. وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها. نعم، سيصيب آخر هذه الأمة بلاء، أي اختبار وامتحان، وأمور تنكرونها مخالفة لما كان عليه أول هذه الأمة. نعم. وتجيء الفتنة فيرقق بعضها بعضا. نعم. وتجيء الفتنة فيقول المؤمن: هذه مهلكتي. نعم. ثم تنكشف وتجيء الفتنة فيقول المؤمن: هذه. ما يدل على أن الفتن تشتد والعياذ بالله، كل فتنة أشد من التي قبلها. نعم. فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأتي منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر. من أحب
أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة، كما قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فمن زحزح عن النار نجا منها، وزحزح يدل على أن الأمر خطير، وأن الخروج من النار فيه مشقة وخوف، فيه خوف، لأن الأهوال يوم القيامة تشيب الرؤوس، كل يخاف، حتى الأنبياء يقولون: يا رب سلم سلم، شدة الأخطار التي يلقاها الناس يوم القيامة من الوقوف في المحشر والميزان، وزن الأعمال، تطاير الصحف باليمين أو بالشمال، من الحساب، ومن المرور على الصراط: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. يمر الناس كلهم على الصراط، المؤمنون والكفار والمنافقون. الصراط ما هو الصراط؟ الصراط جسر على متن جهنم، جسر دقيق، أدق من الشعر وأحد من السيف وأحر من الجمر، دقيق جدا. هذا الصراط يمر الناس عليه على قدر أعمالهم، فمنهم من يمر كالبرق الخاطف، ومنهم من يمر كالريح، منهم من يمر كالفرس الجواد، ومنهم من يعدو عدوا، ومنهم من يمر كركاب الإبل، ومنهم من يعدو عدوا، ومنهم من يمشي مشيا، ومنهم من يزحف زحفا، ومنهم من يخطف ويلقى في جهنم. والنبيون على جنبتي الصراط يقولون: يا رب سلم سلم. أهوال عظيمة. من زحزح عن النار نجا من هذه الأهوال وأدخل الجنة فقد فاز، يعني نجا وسلم وربح وأفلح. وأما من لا يدخل الجنة فإنه خاسر وهالك والعياذ بالله، لأن ما فيه في الآخرة إلا داران، إما الجنة وإما النار، ما في غيرهم، ما فيه إلا إما أن تكون في الجنة أو تكون في النار، ليس هناك مكان ثالث أبدا. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لا تغركم الدنيا وتشغلكم عن الآخرة. فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله ورسوله. ما فيه نجاة إلا هذا، الإيمان بالله، الإيمان برسوله صلى الله عليه وسلم. وهذا لا يحصل إلا بمعرفة الإيمان ومعرفة الإسلام، معرفة الدين، التمسك به، ثبات عليه. وهذا فيه فتن وشرور، قليل من يثبت على الدين سبب الفتن. تأتيه منيته وهو يؤمن بالله ورسوله وليحب أن يأتي للناس ما يحب أن يؤتى إليه، يعامل الناس مثل نفسه. فكما أنه يكره الشر يكره الشر للناس، كما أنه يكره الشر لنفسه يكره الشر للناس، فلا يحصل منه شر للناس. كيف تطلب من الناس أن يحسنوا إليك وأنت تسيء إليهم؟ عاملهم بما تحب أن يعاملوك به. وفي الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. اتخذ نفسك مقياسا، فعامل الناس مثل ما تعامل نفسك، وهذا هو النصح، هذا هو النصح.
والإخلاص. نعم. وأما الذي يكره يريد الخير لنفسه ويريد الشر للناس، يعامل الناس بالشرور والفتن فهذا لا يزحزح عن النار ولا يدخل الجنة. نعم، لأنه شرط شروطا للزحزحة من النار ودخول الجنة: الإيمان بالله ورسوله، وأن يموت على الإسلام. والموت على الإسلام من يضمن أنه يموت على الإسلام ويسلم من الفتن وتصلح خاتمته؟ الخوف شديد من سوء الخاتمة، أن يختم للإنسان بشر فيكون من أهل النار. فليحذر، فليلازم يعني الموت على الإسلام وعلى الإيمان بالله ورسوله له سبب، وهو أنك تلازم طاعة الله وطاعة رسوله، تؤدي ما فرض الله عليك، وتتجنب الفتن، تحذر منها وتحذر منها، تأمر بالمعروف تنهى عن المنكر وتدعو إلى الله. فإذا فعلت هذا يسر الله لك حسن الخاتمة. وأما إذا أسأت وضيعت وغفلت فحري أن يهجم عليك الموت وأنت على سوء الخاتمة. نعم. قال: وليأت للناس الذي يحب أن يؤتى إليه. نعم. ومن بايع إماما فأعطاه صفة يده وثمرة قلبه فليطعه إن استطاع. وهذا من أسباب النجاة من الفتن، وهو لزوم بيعة إمام المسلمين. وليس البيعة معناها أن كل الناس يبايعون، والرجال والنساء والأطفال، كما هو يسمونها الانتخابات عند دول الكفر. البيعة تكون لأهل الحل والعقد من المسلمين. إذا بايع أهل الحل والعقد من العلماء والأمراء والقادة، بايعوا ولي الأمر، فإن من عداهم يتابع لهم. هذه بيعة ولي أمر المسلمين. فإذا بايعه أهل الحل والعقد فأنت قد بايعته بواسطتهم، لأنهم ينوبون عنك في ذلك. ولا تقل أنا ما بايعت، أنت بايعت بواسطة أهل الحل والعقد من المسلمين. فانصح لولي الأمر بالطاعة بغير المعصية، وبالدعاء له، وبمناصحته، وبأداء العمل الذي يكله إليك على الوجه المطلوب. هذا من النصح لولي الأمر، وهذا موجب البيعة الذي بايع عليه المسلمون ولي أمرهم. فمن نكث فإنما ينكث، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. فإذا جاء أحد يشاق ولي الأمر فكن مع ولي الأمر في صد هذا العدوان وقتل هذا الفاتن. ولهذا قال جل وعلا: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. نعم. فإن جاء آخر ينازعه فاضربوا عنق الآخر. نعم. وله عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. وهذا الحديث فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بادروا بالأعمال. والمبادرة معناها المسارعة
وانتهاز الفرصة التي أعطاك الله، ولا تضيعها بالتباطؤ والتكاسل والخمول، فإنها تذهب ولا ترجع إليك. فبادر بالأعمال قبل أن تأتي فتن. ما دمت معافى، ما دمت في أمن واستقرار، في عافية، فبادر هذه الفرصة واشتغل بالأعمال الصالحة ولا تضيعها، فإنها إذا جاءت الفتن شغلتك، إذا جاءت الفتن والعياذ بالله شغلتك عن العمل. ولهذا قال بادروا بالأعمال فتنا، مفعول، قبل حدوث هذه الفتن، لأن المؤمن ما دام في أمن واستقرار متمكن من العمل، فإذا حدثت الفتن انشغل. وقد يدخل في الفتن أيضا، قد ينشغل عن العمل، وقد يحصل أكثر من ذلك، وهو أنه يدخل في الفتن وتحوشه الفتن والعياذ بالله. فعلى المسلم أن يبادر زمن الإمكان، وإذا جاءت الفتن فليعتزلها ويتمسك بدينه. وصفها صلى الله عليه وسلم لأنها شديدة كقطع الليل المظلم، كقطع الليل المظلم، لا يبصر الإنسان فيها طريق الصحيح ويلتبس عليه الأمر، وهذا أشد الفتنة. إذا التبس الأمر على الإنسان ولا يدري ما هو الطريق الصحيح، لأن دعاة الضلال يلبسون على الناس ويجعلونهم كأنهم في ليل، ويقلبون لهم الحق باطلا والباطل حقا. واليوم كما تعلمون الفتن ووسائل الفتن العصرية كيف يستعملها أهل الشرور، يحركونها من قريب ومن بعيد ليهلكوا بها المسلمين، فهي كقطع الليل المظلم، ولا هي فتنة واحدة، فتن. قال صلى الله عليه وسلم بادروا بالأعمال فتنا، ما قال فتنة، بل هي فتن كثيرة متتابعة وشديدة مظلمة كظلمة الليل، لا يستطيع الإنسان أن يسير على الطريق الصحيح فيها إلا من ثبته الله وصار عنده علم يعرف به الفتن. والفتن إذا أقبلت لا يعرفها إلا العلماء، أما الناس فيغترون بها. أما إذا أدبرت عرفها كل الناس، إذا أدبرت الفتن كل عرفها، لكن في إقبالها أول ما تأتي لا يعرفها إلا العلماء. أما كثير من الناس فيغترون بها ويقبلونها. يصبح الرجل مؤمنا بالله عز وجل ورسوله، ويمسي كافرا في يوم واحد، يرتد عن دينه، يصبح مؤمنا ويرتد عن دينه ويمسي كافرا والعياذ بالله، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يرتد عن دينه. السبب ما هو؟ يبيع دينه بعرض من الدنيا. الدنيا فتنة، وبعض الناس يعطى طمعا إما وظيفة وإما جائزة وإما هدية أو مال، مغريات، فيبيع دينه، يبيع دينه. السلعة هي الدين، يدفعه لأهل الضلال ويأخذ منهم عرض زائل من أعراض الدنيا، استبدل الأدنى بالذي هو خير، يبيع دينه بعرض من الدنيا. هذا فيه التحذير من فتنة الدنيا، فيه التحذير من فتنة الدنيا. كثير من الناس يبيعون دينهم بالمناصب، بالهدايا، بالمغريات، بالرواتب، بالعطايا التي تمنحها الدول الكافرة أو دعاة الضلال، فيبيع دينه ويطيع الكفار
وينخلع من الإسلام بسبب أنه أعطي طمعا دنيويا. نعم، فهذا تحذير من الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم. وله عن معقل بن يسار رضي الله عنه مرفوعا: العبادة بالهرج كهجرة إلي. الهرج المراد به الاختلاف، الهرج المراد به الاختلاف. إذا حصل بين المسلمين، حصل بينهم اختلاف، سوء تفاهم ومنازعات، فإن كثيرا من الناس ينشغلون عن العبادة بهذا الهرج، ويدخل فيه القتل أيضا، سفك الدماء يدخل في الهرج. فالنبي صلى الله عليه وسلم حث على العبادة في وقت الهرج، أي في وقت الفتنة، لأن أكثر الناس ينشغلون عن العبادة. فالذي يشتغل بالعبادة كالمهاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وتعلمون فضل الهجرة، تعلمون فضل الهجرة. والهجرة في اللغة الترك، والرجز فاهجر أي الأصنام اتركها، اترك الأصنام. والتهاجر هو التقاطع بين الناس، فالهجر هو الترك. الذي يأخذ العبادة في وقت الفتنة ولا تشغله الفتنة عن العبادة، هذا له أجر المهاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. لأن المهاجر ترك وطنه وخرج فارا بدينه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا في أول الإسلام، في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. فالهجرة يراد بها، الهجرة الشرعية يراد بها ترك الوطن، وطن الكفر إلى وطن الإيمان فرارا بالدين. ويراد بها مطلق الترك، ترك الشيء. فالذي يترك الفتنة ويبتعد عنها ويشتغل بالعبادة، هذا انتقل من الفتنة إلى العبادة، ففيه معنى الهجرة، انتقل، لأن الهجرة معناها الانتقال والترك. فهذا انتقل وترك الفتنة والخوض فيها واشتغل بعبادة الله عز وجل، فهو كالمهاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالهجرة عامة، معناها الترك، ترك الشيء. ومنه قوله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. يعني من ترك ما نهى الله عنه، فهذا يعتبر مهاجرا، لأنه انتقل من ما نهى الله عنه إلى ما أمر الله به، فهو مهاجر. هذا الحديث فيه الترغيب بالانشغال بالعبادة وقت الفتن، لأن الفتن تشغل عن العبادة، إلا من الله عليه فترك الفتن وأقبل على عبادة الله. هذا فيه اعتزال الفتن، فيه اعتزال الفتن مهما أمكن الإنسان أن يعتزل منها. لكن ليس معنى هذا أنه لا يحذر منها ولا يبينها للناس، بل هو يتركها في نفسه أولا، ثم يحذر الناس منها وينهاهم عنها، لأنه كما سبق يأتي إلى الناس ما يحب أن يؤتى إليه، كما أنه يحب لنفسه الخير والنجاة من الفتن، كذلك يحب للناس النجاة من الفتن، فيحذرهم وينذرهم ويبين لهم ويشرح لهم هذه الفتن
وهذا من الجهاد في سبيل الله ومن إنكار المنكر. نعم.